رائد الحالي ومشرف للأمام، واستعرض حروف البلاغة من الإمام. إن ما حكي الطفل العزند الأم نام، بيصير يجرحها بسكوت الابتسام. ما عرفت يا إنسان من 2000 عام بفضل الكلام انقال على الأرض السلام، وعن كل مخلوقات الله بعدني ما تميز الإنسان إلا بالكلام. لك لك خي موسى، لا خي موسى، رح بعتبر اني انا وياك هلا عم نغني، واكيد عم نغني موضوع ارتجالي. بدنا نغني انا وياك 4 5 ردات نرضي هالناس الموجودين هون. تفضل. في عندك مانع؟ نحن ما بدناش حدا يرد ولا رد دين ولا نحن جايين، انا وياك جايين لنرضي الناس. على راسي. اخر شيء قلته بالرد شو؟ ما تميز ايش؟ الكلام شو قلته؟ ما تميز الإنسان إلا بالوعي، مش بالحكي يا لوذعي ويا أصمعي. يا عيني رقت. تنقدرك ونقول عنك المعي، بتمييز خلق الله اوعى تدعي. مجد الكلام مهما ارتقى وجد السعي، بيضل مرعاه الخصيب بمسمعي. مجد الكلام مهما ارتقى وجد السعي، بيضل مرعاه الخصيب بمسمعي. ولو كان في عندك فصاحة بالسكوت بتحكي معي من غير ما تحكي معي. تحكي أبدا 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 أبدا. آخ جالي غضب ريح، جالي غضب ريح ومطابع للنعي، وصياط عم تلهب جناب المدعي. يا عبد جرك خيط بنجك والسعي، وموعيت إلا تحت شفرة مبضعي. وحجارك غريبي عن رخامة مقلعي، وكبسون وهمك غير هبجة مدفعي. تخمين أخرس ما بتفهم مطلعي، تعم تقلي بلا حكي احكي معي. ما عرفتني شاعر محنك ألمعي، بحاكي الخرص والطرش ورجال الوعي. المثلي فصيح بينتظر مني الكلام، والمثلك بينطر أشاير إصبعي. بردي يتيم قدرت اني اقنعك. موسى حاضر. بردي يتيم قدرت اني اقنعك، تحكي مع الناس بإشارة إصبعك. عال. بردي يتيم قدرت اني اقنعك، تحكي مع الناس بإشارة إصبعك، وقدرت كتف لك لسانك وامنعك تاخذ وتعطي بمنطقك وبمسمعك. نيال أخرس ما بيحكي بمجمعك، نيال أطرش ما بيقدر يسمعك. أما أنا أهون علي الخرسني ولا يسجلوا علي محاورتي معك. حلو حلو. آخ تعال نلقي إلقى فإذا إيه الصوت، الصوت عطاك عمره. إن شاء الله ما بدكوش الصوت علي. طيب معلش. لو ما حكي المعول حكي للأرض تا جنى، ولو ما الرعد يحكي عطش مرج الهنا. وبأيام الفادي من تراب الفنا صار الجرس يحكي البشاير والمنى. وبأيام الفادي من تراب الفنا راح الجرس يحكي البشاير والمنى. ولا تعجبوا بعبد سكت لي وانحنى، أسياد نحنا وبعد هالكلمة لنا. إن عجنوه بقواميس خبرة واعتناء، وحقنوه في دم البلاغة والغنى، وصار الفراضي باللغة عبد الجليل مجبور يسكت وقت ما بحكي أنا. يا موسى، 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 تسمح لي اختم الحفلة بهالردة؟ بعد ما شغلك الا اذا هو بده، ما شغلك، ما شغلك، هو يجاوب، هو بيجاوب. بعد ردتين، بعد ردتين عاد. بعد خمس، بعد ردتين. ما خلصوا الردتين نرجع نبحث بالغيرة. اترك فلاسفة الأدب وفحولها، اترك فلاسفة الأدب وفحولها، اترك فلاسفة حياة الله السمع شوي شوي. اسمعوا يا ولد. ايه رح سمعكم ردة حلوة، مش انا هيك قلت له انا خلصت. ايه اترك فلاسفة الأدب وفحولها، وخلي الحضارة تلبسك مريولها. اترك فلاسفة الأدب وفحولها، وخلي الحضارة تلبسك مريولها. سمع بحياة الله بنزل إذا بتضجوا. وهالخرسنة في شرحها ومدلولها بتبليك لو جرت عليك ذيولها. وكلمة أنا اتركها عمتني خيولها، ما بينطبق عارضتك مفعولها. لو صرت رب المعرفة وفصولها، لو صرت رب المعرفة وفصولها، لو صرت رب الموهبة عأصولها، والعبقرية بزرعها ومحصولها، تيسر عجمجمتك طريق وصولها. وكل المدينة بعرضها وبطولها أصبحت ماردها العظيم وغولها، ومشيوا ورا دربك ملايكة ملايين البشر. كلمة أنا قبالي أنا لا تقولها. يا معصرة، يا معصرة عنقود موهبتي عصري، يا معصرة عنقود موهبتي عصري، ومن قبل ما يسكر حدا في يسكري. يا عبد يا خاتم مطاوع خنسري، يا نملة الشبعت وثبت بيدري. بثورة فرنسا كان ميراب الجري، كل ما حكي حبوب التحرر تندري. كان الحكي من شيشرون العبقري يفعل مثل فعل النشيد العسكري. لو مثل أنا ما بسكت على منبري، بحيث الكلام الجوهري من جوهري، وبعده ضجيج الأرض وسكوت الأبد مش قد كلمة من كلام الجوهري. يلا يا عبد. ما يا أخي ليه؟ سلم عيونك يا زميلي للبكي، سلم عيونك يا زميلي للبكي، ولا تقول يا نفسي الحزينة شو بكي. كان القدر بخدمتك منه ذكي، يا رفيق روح وللقدر، كان القدر في خدمتك منه ذكي. قدم عريضة على القدر روح اشتكي، ما كان في حقك كريم وبرمكي، ما كان في حقك كريم وبرمكي. وأكبر جريمة كانت بحق السمع لما بعنقك حد جوهرة الحكي. معلوم. الله يجازي المستحي بحكم القدر. الله يجازي المستحي بحكم القدر، اللي جرني عمجان أصغر من صغار. غالي النظر والنطق أغلى من النظر، وشو قيمة الطير اللي بيسكت عالشجر. لو ما حكي الإنسان وطموحه ظهر، شوفي شو الفرق بينه وبين تمثال الحجر. إن ما حكي الإنسان وطموحه ظهر، شو الفرق بينه وبين تمثال الحجر. لو ما حكي سحبان وائل وافتخر، ما سجل التاريخ عنه هالعبار. حتى الخليل اللي كانت كلامه درر تمرق عدينين البشر نغمة وتر، لما سكت قلبه وسكتت نغمته صامت عن الأنغام دينين البشر. خليك لافف جرحك بشاش القدم، خليك لافف جرحك بشاش القدم، العبقرية حالتك صارت عدم. انسى خليل لا تصدمه ولا تنصدم، ما في إلك يلي عضربه ما إلك ممرأ قدم. انسى خليل بتصدمه وبتنصدم، عضرب مجده ما إلك ممرأ قدم. بخنصر شمالي بهدمك وبتنهدم، خليك صامت خدك بكف الندم، خليك صامت خدك بكف الندم. إذن البشر صامت عن الحكي الرخيص، خليك صامت بين فكين العدم. يا ناس لا يواخذ حدا جوقة خليل، إذن البشر صامت عن الحكي الرخيص، خليك صامت بين فكين العدم. يا ناس لا يواخذ حدا جوقة خليل، لوموا اللي جابوا البطن عمجال النخيل. يا ناس لا يواخذ حدا جوقة خليل، لوموا اللي جابوا القزم تينقي النخيل. رحمي رحمي بكل الناس، اسكت يا زميل يا علة اللي ساكت بجسم العليل. ولك شو عرفك شو النار حكيت للفتيل. فصار صوت النغم صرخات وعويل. البنت انسألها بعرسها كاهن جليل، ما جاوبت تيكللوها مستحيل. وسيف النبي الكان مسمع له صليل، حطم صنم ساكت من عيار تقيل. وعاود زمانك طلعك عامنبري صورة عن الأصنام يا عبد الجليل. ما بصير، ما بصير يا شباب، ما بصير، بده يجاوب عبد الجليل. يا عابد الأصنام من ماضي سنين، سجد سكوتك تحت أقدام الصنم. هاي اخرها. شو؟ شو؟